برنامج حياكم الله، حياكم الله اخوتي. شلونكم النشامه؟ ما شاء الله، والله كلكم ابطال وكلكم حلوين. شنو هالزي هذا الحلو هذا اللي لابسين اليوم؟ الله ورود، والله ورود. اسمع وين؟ المقاتل خليفة حسين حسن. يا اهلا وسهلا. ها اخوتي، ها ابو حدايد، وشفك حربه ونطعم بيه، شفك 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 حربه ونطعم بيه. عاشوا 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 الابطال، عاشوا عاشوا عاشوا. جندينا يعادل دبابة والموت على الحق من هابه، جندينا يعادل دبابة والموت على الحق من هابه، جندينا يعادل دبابة والموت على الحق من هابه، جندينا يعادل دبابة والموت على الحق من هابه. عاشوا عاشوا عاشوا. هسه اريد شوية ندردش، ها؟ ندردش وياكم. اريد بس اريد واحد يجاوبني. ايه. عاقه عاقه وبعيد القيش والمرد مكسور، البيه ما ينقال واللي يدري معذور. من يجاوبني؟ نعم. اي تعالي منه. ناقش كثر للناس درن فداياي. اي. تاليها للقصاب ودت لي، يحكي. تاليها للقصاب ودت لي دنياي. إيه؟ ما همني القصاب، ما همني منه. إيه؟ همني الشرب والماي وعير لي منه. عافية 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 عافية. هسه انا جاوبك. ناقة وطبر قصاب والشام تهتم، يشترط بالميزان ويا اللحم دم. ناقش كثر للناس درن فداياي. إيه؟ تاليها للقصاب ودت لي دنياي، ما همني القصاب، ما همني منه. إيه؟ همني الشرب والقال عير لي منه. عافية عليك. شو تجاوبه؟ إيه؟ تقول له جربت ما خليت كل المشى وياي. إيه؟ نص الطريق وقال حد هذا ممشى. عافية عليك. شو يقول لها؟ إيه؟ زين المشى وياك نص من طريقه. إيه؟ اهل هذا الوقت للباب وينكر رفيجه. يا من يجاوبه؟ نعم. اي. سل وانسل وسليت وانسل دليلي. الله. ما يعرف الزينات جاهل جبيلي. الله. ايه. سل وانسل وسليت وانسل نعضاي. ايه. سل وانسل وسليت وانسل نعضاي. إيه؟ ما همني منك يا ما همني منه هواي غير ما همني منه هواي غير العلم بحشاي. عافية عافية عليك. من يجاوبك؟ لا تظن حيوان ساكن منبعك در. إيه؟ ترتجف كل اعضائي من ذكرك يمر. عافية جاوبه. يقول له عدله وغنص ما بيك. إيه؟ طول شمصبتين. الله. وسوى وخذيت داني على نجمة السيف. يا سلام. جواب. إيه؟ لا ما له جواب. ما له جواب، احكي غيره. ايه. إيه؟ يقول له ايه. يقول له ناقة ناقش كثر للغير درن فداياي. إيه؟ تاليها للقصاب ودتني دنياي. إيه؟ ما همني القصاب اللي علق شلاي، هم الصديق القال عير لي منها. يقول له لو دق جرس بالباب دق قلبه وياه، يفزع يريد يقوم يستقبل هواه. ذاك شد عليه. إيه؟ قال له يا ما يخالف. اي اي ذكره جاوبه. يلا. اكو واحد يحب له وحده. إيه؟ صار خلاف بيناتهم. إيه؟ شافته عن طريق الصدفة، قالت له انت فلان؟ قالها اي انا، وش تردين؟ إيه؟ قالت له شفتك من بعيد وجيت لهفانه. إيه؟ متاسفه تراني هواية غلطانة. إيه؟ قالها يا ستار، جواب مالته، يا ستار متى تعرفيني؟ إيه؟ مو انت اللي بلا اسباب عفتيني؟ وما مرخوصة مني اليوم بالشارع تحاكيني. إيه؟ بكت لا تبكين. إيه؟ دمعك ما يرجع الميت. إيه؟ صار عندي 3 اطفال وانت اصبحت ربة بيت. إيه؟ واكثر من هذاك وهاد بالعباس انا حلفيت، ما رد للغرام ردود، يعميني اذا رديت. صفقوله صفقوله صفقوله. جيش في صدام البحر ما يتقيد، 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 جيش في صدام البحر ما. ها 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 اخوتها، ها الدم العربي، ها الدم الما يتحرك والله انقطع من الشريان، الدم الما يتحرك والله انقطع من الشريان، الدم الما.